Propos du consul marocain, Sabri Boukadoum convoque l'ambassadeur du Maroc en Algérie. الكونسول تاع المروك قال للمغاربه اللي جاوا باش يقولوا له لازم تقلبنا للدار وتجيبوا لنا طيارات اكسترا، نفس المشاكل تاع البلدان المتخلفه، بلدان العالم الرابع. الكونسول هذاك هضر معاهم وبعد قال لهم راكم على بالكم رانا في بلاد عدو، دوك كالميو اللعب. عندي دوز اناليز لهذه القضيه. Boukadoum il a convoqué l'ambassadeur pour lui demander quoi? Pour lui dire que l'Algérie n'est pas عدو تاع المروك. ب 63 وحنايا اعداء. La preuve, l'Algérien ne peut pas aller au Maroc par route et le Marocain ne peut pas venir en Algérie par route alors que احنا شعب واحد متزوجين مع بعضنا ونتاجروا مع بعضنا وكبرنا مع بعضنا وتاريخ واحد ولسان واحد وعقلية واحدة. Donc ما تقدرش تقولوا باللي احنا non, on n'est pas des ennemis, on est des amis. Monsieur Boukadoum, d'accord. يمكنك أن تقول له بأن هذا النظام هو عدو للشعب الجزائري. Là on sera d'accord avec toi. Ma deuxième analyse c'est que le consul c'est un حمار لأنه أن يتلفظ بهذه الكلمات في بلد هو il est consul فيها. C'est un imbécile, il n'a rien de diplomate. Et secondo في المرحلة هذه الحرجة التي تعيشها العلاقات الجزائرية المغربية. أقولها وأرددها للمرة الألف: الشعب الجزائري والشعب المغربي شعوب خاوة، وما زرع بيننا الفتنة والعداوة والألم وغلق الحدود إلا أعداء الشعوب. هذه الحدود النتنة التي أسس لها المستعمر واللي نحن يذوق ندافع عليها ونسكروا على الشعب المغربي والشعب الجزائري والشعب التونسي باش يختلطوا مع بعضهم ويتاجروا مع بعضهم ويتزوجوا مع بعضهم ويحوسوا مع بعضهم ويديروا واش يحبوا في أرضهم الطاهرة التي رزقهم إياها الله سبحانه وتعالى. ماذا فعل النظام الجزائري؟ أشاك فوا يلقى سبة يسكر الحدود، أو مع النيجر أو مع المالي أو مع تونس أو مع موريتانيا أو مع ليبيا. لماذا؟ لأن هذا النظام لا يعرف إلا لغة القوة، ما يعرفش لغة الدبلوماسية. لو كان هذا النظام عنده دبلوماسية كان رجل المشكل دبلوماسيا تاع الصحراء الغربية. إذا كان هنالك إشكالية دبلوماسية تي حاب دير الخير في الصحراء الغربية ولا في الصحراء، إبا روح للمروك ويقول لهم يا جماعة نديروا دي زيليكسيون نجيبوا لونو، خي ما احنا ما انتم نجيبوا لونو يديروا دي زيليكسيون. لكن النظام الجزائري عنده 45 سنة ولا 50 سنة هو يمد في الإعانات للبوليزاريو فقط باش يقول للمغرب بلي رانا أعداء. والشعب الجزائري on a marre de cette situation parce que vous êtes des incapables, vous n'arrivez même pas à résoudre un problème de rien du tout. شرعية دولية عندها شرعية دولية، كاين دي انستيتيوشن اقعدوا اوتور دون طابل يحلوا سو مشكل. باش تجيبوا توما دي فوايو دو بوليزاريو تعطي لهم دي سونتين دي سونتين دو مليون دولار شاك اني وتسكنوهم في كلوب دي بينس وتعطيهم شاليات وتسكروهم في النواتل وديروا معاهم لي زافير. سا سي اون اتيتود مافيوز دو فوتر بار. الاعانات اللي راهي تجي من الاتحاد الاوروبي وراهي تروح لي غران ريستورون في الجي، دي غروند بوات دو طون ديستيني اوز انفون صحراوي يبيعوهم في العاصمه. الويسكي او يدخل على البوليزاريو، لي كات كاتم يدخلوا على البوليزاريو. تعلمون جميعكم بان هنالك طوموبيلات يعيطوا لهم بوليزاريو، يدخلوا من البوليزاريو بلي كات كات ويعقبوا لي زافيريست. دونك arrêtez de nous mentir. الشباب الجزائري الآن يريد أن يبني دولة في أمن وأمان وفي مصالحة تامة مع كل الدول. ما ناش حابين نكونوا أعداء لأي دولة كانت، نحن أعداء لكل دولة تريد أن تعتدي على الناس فقط. لكن أن نغلق الحدود ما بين الشعب المغربي والشعب الجزائري اللي عايشين مع بعضهم منذ آلاف السنين هذا إجرام في حق الشعوب. يجوا لي غاني الزطلة ياكم سكرتوا لي فرونتيير يا دي سونتين اي دي سونتين دو زطلة راهي تدخل tous les jours en Algérie.
Il est où le problème? Vous avez réglé le problème. Vous ne l'avez pas réglé. تحدي يمكنها أن تحل هذا المشكل في 6 أشهر. والله لن تغلق الحدود أبدا. عندنا جيش، قلتوا بلي عندنا جيش، أبا الجيش هو اللي يحمي حدودنا. وزطلة اللي تلقوا عنده 1 جرام بور شاك جرام اللي دخلوا يعقب فيها شهر حبس. 100 جرام 100 شهر حبس. 1 كيلو جرام 1000 شهر حبس اكسترا. وسترون بأن العقاب سوف يثني هؤلاء الناس من إدخال هذا السم إلى بلدنا. لكن تعلمون جميعكم بأن هنالك الكثير من هؤلاء الناس تهمهم هذه التجارة ويجنون منها الآلاف والآلاف من الملايير.